السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بهذا الفيديو راح نتعرف على محفز طبيعي بحفز طيور الزينة على التزاوج. في كتير أطعمة أو محفزات طبيعية بتحفز طيور الزينة على التزاوج، وأكيد بكل الأشياء بكون في نوع أفضل من نوع. مثلا بالسيارات أو بالأجهزة بكون في نوع أفضل من نوع. والمحفزات الطبيعية اللي تحفز طيور الزينة على التزاوج في أنواع كتيرة، وكمان نفس الشيء في نوع أفضل من نوع. واليوم بهذا الفيديو راح نتعرف على أفضل محفز طبيعي لتحفيز طيور الزينة على التزاوج، وراح نتعرف على طريقة تقديم هذا المحفز للطيور، وبأي وقت لازم ما نعطيه للطيور نهائيا. وهذا المحفز هو الزنجبيل المطحون. الزنجبيل يعتبر من أفضل المحفزات الطبيعية لطيور الزينة، وله مفعول قوي بتحفيز الطيور على التزاوج، وكمان له عدة فوائد غير تحفيز الطيور على التزاوج، وبساعد بعلاج عدة أمراض من أمراض طيور الزينة. وراح نتعرف على كل فوائد الزنجبيل لطيور الزينة بهذا الفيديو إن شاء الله. بس قبل ما نتعرف على باقي فوائد الزنجبيل لطيور الزينة، راح نتعرف على الشيء الأهم، وهو طريقة تقديم الزنجبيل لطيور الزينة. بالنسبة لطريقة تقديم الزنجبيل لطيور الزينة، بتكون مع المي. يعني بنحط الزنجبيل بمشربيات الطيور مع المي. طبعا ما بنحط الزنجبيل مباشر بمشربيات الطيور. اول شيء بنجيب كاس ماء عادية، يعني نفس هاي الكاسة تقريبا بتسع ربع لتر مي، وبنعبي الكاسة مي دافية. بعدها بنحط بالكاسة نص معلقة صغيرة زنجبيل مطحون. ونترك الزنجبيل منقوع بالمي لمدة نص ساعة. وبعد نص ساعة بنعبي المشربيات من المي اللي فيها الزنجبيل، وبنعطيها للطيور. هاي هي طريقة تحضير وتقديم الزنجبيل لطيور الزينة. بس في عدة ملاحظات لازم نتعرف عليهم، لأنه ضروريات كتير. تقديم الزنجبيل في عدة ملاحظات لازم نتعرف عليهم قبل ما نقدم الزنجبيل لطيور الزينة. الملاحظة الأولى وهي إنه لازم ما نعطي الزنجبيل للطيور إلا عند للطيور اللي عندها بيض، أو للطيور اللي عندها فراخ صغيرة. يعني فراخ صغيرة، يعني فراخ ما مفطومة، يعني فراخ بعمر 15 يوم وتحت، يعني بعمر أقل من 15 يوم. لأنه مثل ما ذكرنا إنه الزنجبيل بحفز طيور الزينة على التزاوج، وله مفعول قوي بتحفيز الطيور على التزاوج. ومثل ما بتعرفوا لأنه ذكرت هذا الشيء بعدة فيديوهات، إنه إذا أعطينا الطيور محفزات وهي عندها بيض أو فراخ صغيرة، هون الذكر راح يقتل الفراخ، وإذا كان في بيض بالعش راح يكسره. يعني راح يكسر البيض إذا أعطيناه محفزات، أو راح يقتل الفراخ ويرميها برات العش. واحتمال إنه الأنثى هي اللي تقتل الفراخ. وهذا الشيء لأنه الذكر صار بده يتزوج، يعني صار عنده نشاط وطاقة تدفعه انه يتزوج من المحفزات اللي قدمنا له اياها. وهيك بهالحالة راح يطلب من الأنثى التزوج من جديد. والأنثى بأغلب الأوقات إذا كان عندها بيض أو فراخ صغيرة بتمنع الذكر من التزوج. وبهي الحالة الذكر راح يكسر البيض أو يقتل الفراخ ويرميهم برات العش، حتى الأنثى تقبل في التزوج. لأن الأنثى بترفض التزوج لأن عندها فراخ صغيرة أو بيض لسه ما فاز. وأحيانا الأنثى هي اللي تضرب الفراخ وبترميهم برات العش حتى تجهز العش جديد. لهيك لازم ما نعطي أي محفزات للطيور إذا كان عندهم بيض أو فراخ صغيرة بعمر أقل من 15 يوم. وكمان مو ضروري إنك تعبي كل المشربية بمية زنجبيل، يعني عبي نص المشربية أو ربعها بكفي، وربعها بكفي وزيادة، لأنه الطيور ما راح تشرب كل المي.
وما بتقدر انك تترك المي اللي فيها زنجبيل عند الطيور حتى تخلص، لانه بعد نقع الزنجبيل بالمي لفترة طويلة بصير مضر للطيور، يعني بيصبح ضار للطيور اذا نقعناه وتركناه بالمي لمدة طويلة. لذلك لهيك يعني لازم تغير مية المشربيات اللي فيها الزنجبيل بمية نظيفة، مية عادية يعني، بعد 4 أو 5 ساعات من تقديم الزنجبيل للطيور. لهيك مثل ما شفتوا انه ما عملت كمية زنجبيل كبيرة، لانه ما بقدر اعطي الزنجبيل للطيور اللي عندها بيض، ولانه ما في داعي اعبي المشربية لملأتها. وهي ربع المشربية بكفي الطيور 4 ساعات أو 5 ساعات وزيادة، يعني نحن نترك الزنجبيل قدام الطيور 4 أو 5 ساعات، وربع المشربية بكفي للطيور وزيادة. وللسبب إنه ما بنقدر نترك الزنجبيل عند الطيور لفترة طويلة، هون لازم نعمل شي حتى نخلي الطيور تشرب أكبر كمية ممكنة من الزنجبيل بهي الفترة القصيرة، فترة ال4 أو 5 ساعات اللي حيتم فيها الزنجبيل عند الطيور. وحتى تشرب الطيور من مية الزنجبيل أكتر، لازم نعطش الطيور لمدة 3 ساعات قبل ما نعطيهم المي اللي فيها الزنجبيل. وإذا كانت الدنيا صيف عطش الطيور ساعتين مكفي وزيادة، لأنه مثل ما بتعرفوا إنه الطيور وحتى البشر كمان مو بس الطيور بالصيف بتعطش أسرع، وحتى ما تموت الطيور من العطش بالصيف لازم ما نطول مدة التعطيش. وهلا بعد ما تعرفنا على طريقة تحضير وتقديم الزنجبيل لطيور الزينة، وكمان تعرفنا على أهم الملاحظات بتقديم الزنجبيل للطيور، هلا رح نتعرف على فوائد الزنجبيل لطيور الزينة، وعلى الأمراض اللي بيعالجها الزنجبيل، أو على الأمراض اللي بخفف منها أو اللي بيساعد الزنجبيل بعلاجها. من أهم الأمراض اللي بيساعد الزنجبيل بعلاجها هي ضربات البرد والرشح والزكام. يعني بالشتاء إذا أعطيت الزنجبيل للطيور مرة كل أسبوع أو مرة كل 10 أيام بيكون مفيد جدا، وبخاصة من أغلب الأمراض اللي بتنصاب فيها الطيور بالشتاء. والزنجبيل بالشتاء بدفي جسم الطيور وبحافظ على حرارة الجسم للطيور. يعني مثلا إذا كان في برد، صار في برد كتير، إذا قدمت زنجبيل للطيور، الزنجبيل بخلي الجسم يحافظ على حرارته. وكمان مفيد للطيور المصابة بالإسهال، بساعد يعني الزنجبيل بساعد بعلاج الإسهال وبشفاء الإسهال إذا كانت الطيور مصابة بالإسهال. والزنجبيل كمان يعتبر مقوي للمناعة، يعني بقوي مناعة الطيور ضد الأمراض، يعني بصير جسم الطيور فيه مناعة. إذا كان تعرض الطيور لمرض، الزنجبيل بيعطي جسم الطيور مناعة تقاوم هذا المرض وتمنع المرض من إنه يصيب الطائر. كمان الزنجبيل بيفتح شهية للطيور، يعني فاتح شهية ممتاز للطيور، ومنشط قوي، يعني بنشط جسم الطيور، بنشط الجسم بشكل عام، يعني ما عدا انه منشط جنسي. ويعتبر الزنجبيل مثل ما ذكرنا انه هو مقوي جنسي فعال وله نتيجة ممتازة. كمان بنشط الجسم كله للطيور، يعني بقوي جسم الطيور بشكل عام. ولهون بكون انتهينا لهون بكون انتهينا من الفيديو. وإذا كان عندك أي سؤال نكتبه في التعليقات، وإن شاء الله بتم الرد على جميع الأسئلة.